بارسيروس، مرحبا بكم في نهار جديد. اليوم هذا الفلوق هذا غنهضروا غير بشويه معانا ماريون. Hola parceros, venimos al castillo. كاستيو ديل ري. Feliz 15, feliz 14. ماريون انطوانيت. بارسيروس حنايا في فيرساي اليوم غنكتشفوا الاجواء هنايا كي دايره، كيفاش دايره الدعوه. سمحوا لي ولكن حيدوا لنا الميكرو باش كنا داخلين. مره يقدر الا كان ريح ولا يقدر يتسمع التخرشيش، ولكن هانيه ماشي مشكل. المهم هو نشاركوا معكم اليوم هاد الجوله في القصر الملكي. خصنا نديروا هاد العجب كامل. حنا دابا حنا في هاد البارتيه الصغيره هنايا شي بلاصه هنايا حدا الخصه، وهادشي كامل الدومين الملكي. ان شاء الله نكتشفوا جميع هذا القصر الملكي ديال لوي 14 لوي 15 لوي 16 ميدي بروميي ويا غادا. هذا لاباري هذا عطاوه لنا، هذا كيعيطوا ليه لوديو جايد. هذا كتكومبوزي النمره ديال باش كتكون دايز حدا شي ستاتيو ولا شي لعيبه، كتكومبوزي النمره كتسمع كيعاودوا لك القصه ديالها. بلان هذا Escuchando, informándome un poquito del castillo. الا جبت شي قلم بديت كنرسم لهم هنايا مصيبه. غنمشيو نزورو كيعيطوا ليه بالي دي دام، القصر ديال العيالات. راه ما غنهضروش بالجهد حيت فهمتيني احترام الناس ما بقاش عليهم متواجدين حنا حاليا في لا شومبر ديال مدام اديلايد. كتشوفوا هنايا هي سينكا بيسا. Lo que voy a hacer, parceros, con él, le voy a cortar la cabeza. غندخلوا الجرادي ديال الملك. هنايا الجرادي هنا فين كان كيتساراو الملوك بحال هادي. شي اشكال ديكوراسيون واعره. Una hermosura, o sea, mirarlo. O sea, todo lo que vimos adentro es muy bonito, pero esto no tiene comparación. بارسيروس تصوروا معايا خونا، كان عنده سفانكس التمثال بالراس ديالو. داكشي ماجيستيو غرونديوز رويال ملكي. الجرادي واعرين وواحد ستيل شنقول لكم ستيل اونغلي. عطي واحد المنظر خيالي. داكشي عرفتي الكازون. تصوروا معايا بارسيروس الطرف ديال الربيع كيتفنوا فيه كبير بزاف والله. تتلف هنايا غتلف تبقى غاديه الدروبه. صوروا معايا شحال ديال الزناقي هنايا بحال تقول شي لابيرانت. هانت لوي 16 كانوا كيعيطوا ليه لو روا سولي، ملك ديال الشمس. Parcero, no sé cuánto hemos caminado, pero hemos caminado muchísimo. قلت لي كان كبير. كانوا كيصيدوا بالخيل ديالهم والكلاب ديالهم، كانوا كيدخلوا للغابه، والغابه ديالهم ديال الدومين ديال القصر الملكي. وكيخرج الملك هو وعشرانو وكذا كيخرجوا يصيدوا. يا سيدي انها اليابسه. Parcero, me siento de verdad como una reina. عرفتي الصباح وانا ندرع يلاه درنا شي نص متر واقيلا ولا شي. خونا كان كيتسركل بالفلوكه عنده الدار. تصور الا شقات ليك تخرج بالفلوكه تسركل فهمتيني عادي. نقلبوا امها ولا تيتقيل هادشي بربي تيتقيل. شحال هادي كان عندهم البرا، حتى راه كان عندهم البرا ديال هرقل. دابا ولا غير الموطور ما كاينه عن القص تقام علينا ب 42 اورو وشي صريف. فيه كويز دو كانار، صوص او بوافر وبيتزا رويال والمناضه ديالها. قضيه صافا حيت جينا دابا هنا خارجين على الشاطو، ولكن الداخل راه النار في لاكار. راه ما كيضحكوش، راه الثمن واقيلا غلا من المطار. هذا اللي كتشوفوا هنايا اللي كيعيطوا ليه لو امو ديال ماري مونطوانيت. هنايا فين كانت كتنعس. حتى بارسيروس دبرنا له واحد الطونوبيله غيوصلونا هنايا. Estoy contenta que venimos en carrito. درنا اوتو ستوب.
كيتسراو في الزناقي كاملين. دونك هكا تدخل في شي شارع ما عندكش الحق تدوز فيه، الطوموبيله كتحبس كتقول لك ستوب، دير مارش اريير، رجع خويا السيكتور. Thank you so much, guys. Thank you. Thank you. We have to pay you something? No? Easy. Are you sure? Yes. Water had a Thank you. Thank you so much. We're from Hawaii. Aloha. الو فروم هاواي. ماريا عيات، كنت انا عييت من رجليا، سولته واش غاديين للقصر، قال لي هابطين للقصر، قلت له واش نطلعوا معاكم، قال لي هي ماشي مشكل هانيه. يتوب عليكم فريمون الناس ديال هاواي، انا كعارف الناس ديال هاواي من شحال هادي بان الناس واعرين طيب الخلق، واليوم اكدوا لي بان الناس الله يعمر هذا. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love. دابا بقيت يلاه وصلنا للبيت فين كينعس الملك. خونا ناس ما خصناش نديرونجيو. الصالون كانوا كيعيطوا ليه صالون ميركور، هنا فين كان كينعس لو بيتي فيس ديال الملك. Dormía ahí, que prefería dormir en los aposentos de él, pero no sé dónde son los aposentos. واش كان عنده واحد البيت قدو قداش وما كانش كيبغي ينعس تما. الصالون دابولون هنايا كانوا كيديروا الحفله ويبقاو الشطيح والرديح وكذا، السقوفه كيدايرين كمزوقين كلشي ذهبي. عرفتي شحال من عام ديال الخدمه باش توصل لهاد الريزلتا بحال هكا راه ما بقيتونا. دابا دخلنا لواحد بحال تقول كولوار قدو قداش، كله تريات، داكشي واعر. هاد الكولوار هذا بوحدو فيه شي 50 تريه واقيلا، عيطوا ليه بالي دي ميغوار. وهاد البارتيه هادي بالضبط اللي حنا فيها كيعيطوا ليها لا غالغي دي ميغوار، حيت فيها 350 مرايه. تصوروا معايا كاين 350 مرايه هنا سطيا، وعاد تزيد عليهم التريات والروينه، عرفتي راه مصيبه بزاف. البيت كله ضاوي، ما عرفتش هنا كيفاش كانوا كيسخنوا في الشتوى، ما عرفتش كيفاش كانوا كيسخنوا. Yo me informo y él repite lo que yo le doy de información. فرشاتنا بارساروس. الناس كانوا عايشين في واحد العالم اخر. هاد الناس هادو صحاب البرجوازيه ديال شحال هادي كانوا هاربين في الستيل، هاربين في بزاف ديال الحوايج. بغيت غنعرف كيفاش كانوا كينقيو وكيفاش مازال حاليا كينقيو الغبره من الحيوطه، حيت كاين بزاف ديال لي ديتاي. غير من الالوان بارساروس كيبان لكم بان هذا البيت هذا والفراش ديال الملكه. هنا فين كانت الملكه كتنعس كانوا مفرقين، الملك كينعس فراش والملكه فراش. لونتي شومبر ديال الملكه هنايا كان الكابيني. Era donde los guardias se quedaban cuidando a la reina y al parecer es el único cuarto donde quedó, o sea, los adornos quedaron intactos. ¿Ustedes se imaginan el rey aquí? هنايا كان لوي 14 لوي 15 ولوي 16 ماري انطوانيت كانوا كيهبطوا الدروج، واليوم اخوكم الصناب وماريا هابطين نفس الدروج. I went from side to side to tell my trouble come alive. Can't wait, the sun is shining, lift the sails and follow my own tide, yeah. There's a screaming in there, stop telling me